السلام عليكم، نتمنى انكم تكونوا في تمام الصحة والعافيه. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على واحد النقطة اللي كتخلق مشكل بالنسبة للعديد من الناس، وهي انهم ملي كيبغيو يتيليشارجيو شي logiciel par internet ولا كيوصلهم شي ايميل فيه شي fichier وكيبغيو يحلوه، كيخافوا انه يكون فيه شي trojan ولا يكون فيه شي برامج ضار اللي يخترق لهم الحاسوب ديالهم. الكثير من الناس كيكونوا ضحايا ديال الفيروسات الفدية بسبب انهم تيتيليشارجيو des programmes من خلال des sources اللي هما غير موثوقة. اليوم ان شاء الله غادي نوريك كيفاش انك تقدر تيلشارجي شي programme في ال PC ديالك بلا ما ينفيكتي ال PC ديالك، وتقدر انك تجربو حتى تتاكد مما ان الملف امن، عاد ديك الساعة الا بغيتي تخدم به في الحاسوب ديالك. هذه جاية واحد التقنية اللي هي مهمة جدا واللي وظفتها شركة مايكروسوفت، وهي ال Windows Sandbox. هذا ال Windows Sandbox كيمكننا اننا نستخدموا حاسوب وسط حاسوب، وبالتالي فيمكن لك انك تيليشارجي des fichiers، انك تانستالي، انك دير اللي بغيتي بدون مخافة انه تخترق الحاسوب ديالك. كيفاش غنفعلوا هذه الخاصية وكيفاش نستخدموا هذا ال sandbox؟ هادشي اللي غادي نشوفوا، بقاو معنا. اذا اول حاجة كندخلوا لل control panel، من بعد كنمشيو programs، تنجيو turn Windows feature on and off، من بعد كنقلبوا على Windows Sandbox، ها هي، كناكتيفيوها، كنديروا OK. من بعد كنروديماريو ال Windows، من بعد كنجيو لهنا وكنكتبوا Windows Sandbox، كليكيو على Sandbox. اذا كما كتشوفوا معايا اخواني اخواتي انه هو Windows وسط Windows، بطبيعة الحال كتخدم به بحال اي Windows حقيقي او بحال ال Windows اللي عندك هنايا. تقدر انك تدخل للمواقع، تقدر انك تيليشارجي، تقدر انك تحمل شنو ما بغيتي. خوتي خواتاتي، نتمنى انكم استفدتوا معايا في هذه الحلقة ديال اليوم. الا استفدتوا ما تبخلوش عليا بواحد ال like، commentaire زوين من طرفكم. نشوفكم ان شاء الله في فيديو قادم باذن الله. الى ذلك الحين دمتم في امان الله والى اللقاء. شكرا على متابعة الفيديو. للتواصل معنا المرجو ترك رسالة على الأرقام التالية.